Enfin بالعمي كملنا الباك، فلسفة التالية. ايا تشو مقترحات، يا ربي يطيح واحد ما طاحوش، معليش. هيا المهم نحلو صاي، هيا كيما جات تجي، المهم كملنا. يا روح اوراق حبري والقلم النبري، نشكي من لا ندير من الباك وصاي، نبدلها زعما هكا باش ما يفيقوليش، ونزيد لها حبه تاع كما قال الفيلسوف الغني عن التعريف جوشوا كيميتش: الحياة هي ان تحيا فيها، والكائن انسان يكون في الحياة. يا هضره هذه انا ما فهمتهاش بصح معليش. بصح ليك نكثر الفلاسفة، شي ندير زعما هكا واحد مشهور، ديكارت مليح، واه ندير كما قال الفيلسوف الشهير ديكارت: كائنة وتكون، إن لم تكن نكونها. بتقولي ما قالهاش، هي وين شافته؟ déjà نزيد لها: وكما أيده في هذه الفكرة ايزنهاور. حتى ايزنهاور ما نيش عارف كاع وراني سامع به، بصح معليش معليش. المهم اي والله لا كملت الباك اليوم، صاي نعاود نولي للحياة اليومية. وناي معانا راك تضحك داير بلوتوث؟ لا مدام، والله لا تا واحد، والله لا غير الفرحة مدام، الفرحة كملنا وكاع. المهم نكمل شكيل الحفلة نديروها والليلة نروبلوها.